مرحبا، انا علي وهاي عشق بنتي. اليوم ال vlog بالزي العسكري، خليكم جاهزين خطوة خطوة وجلسه جديدة واماكن حلوة بالزي العسكري. يلا عشق، لا مو تصفقين، لا يعني اقول لهم okay. هذا يلا مو تنسوا هذا ال like، اهم شيء هذا بعوله، اهم شيء هذا ال like. اي مو هيك، خليكم ويانا. هذا مدلل، كملنا الجلسة مال عشق، وهذا هو اللي صورنا، هذا المصور. يعني هسه الصور انتم ما تشوفون، هذا تصويرها، انتم طلعوا رايكم بيه، خوش يصور. لا ها يلا نروح، يلا خلينا نصعد. وشكرا لاخواننا بالاتحاديه، جزيل جزيل شكر لهم. هذا نهاية الفيديو. عشق راح نعلمها السياقه، راح نعطيها كيلو كامل هي تمشي. يلا عشق روحي، بس وين تباوعين؟ وهذا ال steering كضي. اي اسف، كضي هذا الشارع وال steering كضي هيك. اي هذا الشارع هذا. روحي روحي، اي روحي، يلا روحي روحي يلا. وين تباوعين اللي جوا؟ بابا هذا الشارع، هذا الشارع، هذا كضي ال steering هذا كضي. اي يلا خل عن هذا، يلا يلا حس، يلا روح، بسم الله الرحمن الرحيم. بعد قلبه على السياقه من هسه. ها خلص البنزين.